الحمد لله سعدت بيا، الحمد لله l'essentiel c'est les trois points. رجعنا l'esprit des champions ان شاء الله، ولا نفرح les supporters. الحمد لله يا ربي، نشكر كاع دوكالي و staff technique، staff médical، staff administratif، كاع رقمنا اقلا غندوزو نخدم ان شاء الله كي نفرح les supporters ان شاء الله. و les supporters نسنا دي plus que ça نحوجيتي plus que ça كيما نصبح نشوف JSK ان شاء الله.